عائلة الآمرلي. مرحبا، شلون الصحة؟ شلون الأحوال؟ وطاها، شلون صحتك؟ مرحبا مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا. مرحبا الأطرقشي، شلون الصحة؟ الحمد لله. شلون الأحوال؟ الحمد لله. أهلا ومرحبا، أهلا آية وأهلا فرح وأهلا وسام، يا أهلا ومرحبا، يا أهلا ومرحبا. شلونك أمير؟ تمام؟ ووسام، احكي لنا عن اسمك والمجموعة اللي وياك. وسام فاضل الأطرقشي، أي قائد مجموعة الأطرقشي. فرح فارس زوجتي، آية فاضل أختي، أمير فاضل أخوي. وأهلا وسهلا بكم، مرحبا وأتمنى لكم الموفقية. والآمرلي، مرحبا. أهلا وسهلا. زين الحمد لله. أنت قائدة المجموعة؟ إيه إن شاء الله. إذا اسمك واسم المجموعة اللي وياك. اسمي لطيفة جمال طالب الآمرلي، قائدة الفريق، أخويا طه جمال ومحمد عدنان صديق أخويا، وأختي فرح جمال.